وبالرغم من ظهور الفلامينغو في السنوات الأخيرة كنجم شهير في معظم إعلانات ودعايات الشواطئ والمنتجعات الفاخرة، إلا أن الأدلة الحفورية تحكي لنا أنه طار وسار على هذه الأرض منذ حوالي 30 مليون سنة وتفرع إلى 5 أنواع مختلفة. يرجع أصل كلمة فلامينغو إلى اللغة البرتغالية وتعني لون اللهب، والسبب وراء هذه التسمية بالطبع هو اللون الوردي والقرمزي الأخاذ اللي يصبغ ريش هذا الطير. والمفاجأة، أصغار الفلامينغو ما تنولد بهذا اللون، وإنما تظهر بعد فقس البيوض بريش لونه رمادي باهت يميل إلى الأبيض، وتبقى بهذا اللون لمدة 2 أو 3 قبل ما تكتسب اللون الوردي المميز.